coupé les vidéos à la télé. Mais il y en a les vidéos, moi j'ai. J'ai pas besoin de balancer. البارح المنتخب المغربي لعب ضد الكونغو الديمقراطية، ماتش اللي كان صعيب بزاف بسبب الرطوبة ودرجة الحرارة اللي مرتفعة بزاف، وبسبب هاد العوامل المنتخب المغربي خرج متعادل مع الكونغو الديمقراطية. حتى لهنا كل شيء مزيان، ولكن في الاخر ديال المقابلة ناض واحد الشجار بين قائد الكونغو الديمقراطية لاعب اولمبيك مارسيليا مبيبا ووليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي. ولكن بسرعة دخلوا لاعبين ديالنا وديال كونغو الديمقراطية وهدنوا الوضع، لحتى لواحد اللقطة القائد ديال كونغو الديمقراطية مبيبا كان غادي داخل vestiaire وكيقول شي هضره 100%، كان كيستفز اللاعبين ديال المنتخب المغربي. هو يتبعو يوسف النصيري، ولكن دخل ياسين بونو وشدو وما خلاهش يتبع مبيبا. في هذا الفيديو غادي نعرفو شنو وقع في ال vestiaire من مصدر موثوق واللي هو الصحفي ايزي ام انس اللي كان حاضر في الحادثه، وبالاضافة غادي نشوفوا التصريح ديال وليد الركراكي علاش ناض شجار بينه وبين القائد ديال الكونغو الديمقراطيه، وغادي نعرفوا حتى التصريح ديال قائد الكونغو الديمقراطيه، وبالاضافة غادي نشوفوا حتى التصريح ديال يوسف نصيري اللي كيأكد علاش تبع مبيبا ال vestiaire. ولكن قبل ما خليكم مع الفيديو ما تنساوش ديرونا like الفيديو والاشتراك في القناة باش يوصلكم جديد المنتخب المغربي. اول حاجة غادي نبداو بها نشوفوا التصريح ديال وليد الركراكي لصحيفة ليكيب الفرنسية مباشرة بعد الحادثة. الركراكي قال بان مبيبا قائد المنتخب الكونغو الديمقراطية هضر عليا بطريقة خايبة انا والمساعد ديالي قبل نهاية المباراة، والمدرب ديالو عارف هادشي. رغم ذلك مشيت لعندو باش نسلم عليه ولكن ما بغاش، قال لي انت كتصنع، وقال لي باللي قلت عليه انه غبي، واذا كان كيهضر على الدين نتمنى يكون صادق غير مع راسو، واذا عنده شي دليل ولا شي حاجة من غير داك الشيء اللي قال في التلفزيون قولوا ليه انه يوريه لينا، انا ما عندي حتى شي مشكل، وكنأكد بانني ما قلت عليه حتى شي كلمة عنصرية. ودابا اجيو نشوفوا التصريح ديال مبيبا قائد المنتخب الكونغو الديمقراطي. Yana, moi, je suis pas parfait, mais quand je suis sur le terrain, je respecte tout le monde. Respect, c'est réciproque. Je ne sais pas. Moi, je respecte les coachs et les grands messieurs. Mais quand il y en a les vidéos, on a coupé les vidéos à la télé. Mais il y en a les vidéos, moi j'ai. J'ai pas besoin de balancer. J'ai pas besoin de balancer. Moi, j'ai pris mon temps de glorifier. بعد ما عرفنا التصريح ديال وليد الركراكي ومبيبا، اجيو نشوفوا التصريح ديال يوسف النصيري علاش تبع مبيبا ال vestiaire. البارح الصحفي ايزي ام انس دار واحد ال live في انستغرام، وكما قلت لكم هو كان حاضر في الحادثة، وقال في ال live ديالو بانه هضر مع يوسف النصيري، والسبب علاش يوسف النصيري تبع مبيبا حيتاش مبيبا ملي كان داخل ال vestiaire كان كيقول شي هضر على اللعابه ديال المغرب ووليد الركراكي خايبة او استفزاز، ويوسف النصيري تبعو. اخوان حاولت انني نلخص لكم الحادثة كاملة في هذا الفيديو وشنو وقع، وجبت لكم التصريح ديال جميع الاطراف. كنتمنى انكم تدعمونا ب like الفيديو والاشتراك في القناة باش يوصلكم جديد المنتخب المغربي. دمتم في خير الله ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.